يا نهار ازرق، او ده اللي انا كنت خايف منه، دول طلعوا تيم. انا كده كده شكلي خلاص خسران الفايت ده. يا جماعه والله تعبتونا، اقسم بالله ما بقتش فاهم ايه اللي بيحصل ده. فين الاسلحه يا جماعه؟ انا فايت بايدي على اخر الزمن، امال اللعبه دي اصلا يعني لازمتها ايه؟ دي لعبه اطلاق نار، يعني المفروض يكون فيها اسلحه في كل مكان وفي كل حته. ايه ده؟ تمام. واخيرا بعد ما لقيت سلاح وعمال اجري ورا اخينا ده بقالي مثلا بتاع سنه او حاجه زي كده، طبعا هو مش اخد باله. فماشي، ايه ده؟ الظاهر شافني. طب حلو جدا، تعالى. ايوه بقى يا عم، سيبك من المناطق الفاضيه دي، تعالى هنا سكول بقى، هو ده الكلام. مش عارف مين المحظوظ اللي والدته ده عياله تحت ده. الظاهر صراحه ان والدته يعني ده عياله باسلوب مش طبيعي، يعني الواد ده انا مش عارف اقول لك قد ايه انا مبسوط له. تعالى تعالى. على اي حال، المهم بعد ما طلع لقاني هنا، فتمام يعني زي ما انتوا عارفين بدأ ان هو يحصل كل ده. تمام. فايه ده؟ ماشي. لا يا صاحبي، انا عارف كده كده، يعني انا عارف انك كيرتك ما جيت وكل حاجه، انا فاهم كل حاجه، يعني فاهم. تعالى بقى افنشك بسرعه كده. ايه ده؟ لحظه، ايه ده؟ ثانيه بس، ثانيه اقول لك على حاجه. يلا بينا. ماشي. بص، اما هنا بقى صراحه مش عارف اقول لك ايه، يعني الواد ده واقف هنا كده بقاله زمن، مش عارف هو واقف ليه، واقف ساكت كده. بس مش عارف ليه. شكله متاثر بحاجه في حياته او حاجه زي كده، يعني شكله في حد مزعله يعني على اي حال. تمام. بص يا اسطى، انا عندي هيك حل. حط على البتاعه دي هتبقى كويسه ان شاء الله. وقبل ما نمشي شفت الواد ده، فقلت يلا بينا نظبطه كده عشان برضه ايه ما نسيبوش لوحده يعني. ونرجع بقى هنا مره تانية، ولكن صراحه ما لحقتش اني امشي لان عندي سكول، لقيت في ضرب نار، فاضطريت اقف عشان اشوف الناس بيعملوا ايه. يعني احاول اصلح، اهدي الناس، اشوف الناس يعني مالهم. نحاول نهدي الموضوع شويه كده يعني. تمام. فلقيت اول واحد قمت قتله، يعني صراحه ما كانش قصدي نقتله، بس يعني ايه شكل الموضوع يعني ايه يعني. بدأ يتوسع بحده زي ما انتم فاهمين. فالظاهر ان الموضوع فعلا هيتوسع بشكل مش طبيعي، لان لسه في ناس جايه ولسه في ناس عايزه تعمل خناقات تانية، ولسه الموضوع يعني مش اخره هنا يعني. تمام. والظاهر برضه في ضرب من ناحيتين. ايه ده؟ لحظه بس عشان بس اكون فاهم. الضرب ده من سكول؟ لا بقول لكم ايه، شكل الموضوع مطول. لحظه بس كده. اشوف مكان بقى. انا ما بقتش طايق نفسي بسبب الجيم ده، مش عارف انا ايه الجيم الممل ده. لا انا هبوش خلاص، ما بقتش قادر استحمل. ده اول واحد اشيله. تمام زي الفل. اكيد ده مش معاهم، لان اللي كانوا هنا كانوا اتنين، فتعالوا لازم نسلم عليهم مع بعض. ايه ده؟ هو ما كانش هنا. هو الظاهر انه مشى. طب حلو جدا، يلا بينا احنا كمان. بس قبل ما نمشي برضه لقيت الواد ده كمان هنا، مش عارف انا ايه حوار سكول النهارده، بس يلا يلا يعني. كده كده اصلا بقالي فتره ما لعبتش فيها. فقلت اسلم عليه برضه عشان ما يبقاش لوحده، فخدت طلع هيد شوت واقع. تمام. مستنيين بقى صاحبه. فيمين شمال وفوق تحت زي ما انت اخد بالك كده بالظبط، مفيش برضه، ما لقيتهوش. فقبل ما امشي لقيته هنا كده. فوقفت ثواني. لقيته فعلا الايم بتاعه يعني شكله ايه. اه زي ما انت فاهم. بس هو بيحاول يهرب. لا مش هتهرب، فانا كده كده اصلا هروح وراك. تعالى بقى كده. على الناحيه دي، على الناحيه دي. عشان برضو لو ضرب عليا مره تانية يكون في كفر او حاجه زي دي. رايح يعمل ريفايف. تعالى بس كده. تمام. هنا بقى في اخر الجيم مش عارف مين ضرب عليا، فثواني كده نشوف مع بعض ايه ده. حلو جدا، هو ده الكلام. ماشي يلا بينا احنا كمان. فبعدها قعدت بقى هنا كده العب مع البوتات واسلم عليهم وبس. قبل ما امشي بقى خالص والجيم ينتهي وكل حاجه، فحد ضرب عليا وانا ماشي رايح في منطقه اللعب. فوقفت كده شفته. طالما شفته يلا بينا نبش مع بعض عشان نشوف ايه الدنيا. يا نهار ازرق على كميه الغدر يا ابني، ايه اللي بيحصل ده؟ انت ما كنتش واحد. هو يبقى الواد ده بيتضاعف لوحده ولا في ايه؟ لحظه يا عم، لحظه. طب اعمل ايه؟ انا عايز ارجع لورا تاني، عايز اخد عليهم كفر كده، مش هينفع. لا انا شكلي كده خلاص خسران الفايت ده، يعني خسرانه كده خلاص. بس ثواني كده. على السريع بس نيجي هنا كده ونحاول نتعامل برضو. الواد ده يلا للتاني. ثواني يا عم انت كمان، لحظه بس كده اقول لك على حاجه، بس على الهادي كده بالراحه. وبالراحه كده، بس بالراحه، كل حاجه بتحصل. بس ايه رايك؟ حلوه صح؟ يلا بينا بقى، فاضل واحد بس في الجيم كده كده، بس مش عارف راح فين صراحه الولد الاخير ده. وجع دماغي. ايه ده؟ انا عارف البوابات دي. دي البوابات اللي تم اضافتها في التحديث. يبقى هو اكيد كان بيلعب هنا كده. هقف استناك هنا. تمام. انا شفته. بص شايف دماغه اهي. طلعها تاني بقى. يلا زي الفل كده. ولو انت لسه بتشاهدني احب اقول لك شكرا، وما تنساش تشترك وتفعل زر الجرس عشان يوصلك كل جديد. ولحد هنا سلام.